تعرفون اني ايش دا احكي. okay يابا. طب اني اول يوم الي live تيك توك اجتني رسالة على السناب: نور موجودة؟ يابا تفضل يا ابن الناس، شنو اللي رايده انت؟ okay، هيج وهيج وهيج، وهاني اريد ارجع، واني تندمت، واني انفك عني السحر. هم بنفسهم قالوا انفك عنا السحر ودو دو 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 دو. هاني هنا error. طيب مرتك، ابنك، روح اسأل عليهم. اني شنو؟ بعد ما نور راحت صعدت وصار عندها شي باسمها ومشت حياتها اجيتوا؟ زين، هو منو الطب على منو؟ هو منو الراسل منو؟ لا جديات، هو منو الراسل منو؟ منو اللي تحارش بمنو اصلا؟ يعني انتوا شفتوا حياتكم وتخطيتوا ومشيتوا، ظلوا ماشيين على هاي السالفة. هسه انتوا منو انضربتوا بوري جيتوا تحشون علي؟ زين اني هنا نور ايش سوت؟ نور نحكى عليها ونحكى بشرفها سبق. زين.